أنا الفقير الذي أغناه الله بحب علي أمير المؤمنين. لا فتى، كيف لا فتى، كيف. يعني عندنا باللاذقية بسنادة تفوت هيك تشوف جامع الإمام علي كرم الله وجهه، أول الجامع تلف شوي صغيرة، شوي صغيرة بس، شوف جنبه زيارة الشاب الثقة أبو سعيد الميمون بن القاسم الطبراني عليه السلام الله. هاي الطائفة العلوية، زيارة جنب الجامع. جاهل كل حدا بيظن انه الامام علي كرم الله وجهه حكر على طائفة معينة او حتى للأمة الاسلام كلها. هو ما بس للاسلام، هو للمسلمين ولليهود وللنصارى وللي بيعبدوا الله واللي ما بيعبدوا الله، هو لكل الناس، مثله مثل ما نزل سيدنا محمد لكل الناس، نزلوا رحمة للبشر جميعا. وبنفس الوقت كمان جاهل كل مين بظن انه عيد الغدير نعاد عليكم جميعا هو حكر لطائفة معينة، كمان هو لجميع الأمة الإسلامية. كل عام وانتم بألف خير يا شباب.